الغزالات ديالي الكبيدات، كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير. فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم كوثر، والله يخطيكم علينا. وتحية لكم كبيرة فين ما كنتو داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن وكي تشوفوا معايا. انا ما معولاش نصور لكم هذا الفيديو، هذا فيه الشهيوات. ايوا والله يخطي عليا الوالدة ديالي، انا وقالت لك ماما والو صوروا، سمحوا لي ما بنتش معاكم، راكم عزاز وغاليين معاكم. عرفتوا المراة تاع الدار اذا كانت الروينه في الكوزينه. الروينه ماشي مشكل، اي واحد يدير شي شيوه ضروري من الكوزينة غادي ترون، لان الانسان تيكون خدام فيها، ما بغيتيهاش ترون لا تخدميش. ايوا دابا كي تشوفوا معايا غادي ندير واحد الكراتان، غادي ندير ان شاء الله الخضرة والكفته. عرفتوا الخضرة الدراري ما تيبغوش ياكلوها، وقلت والله تنجيب لهم تاع الخضرة باش ياكلوها. والله يخطيكم فيها غير الخضره. هذا فرماج. هادشي راه غير الخضره، هادشي راه ما كايناش شي حاجة اخرى. وراه داكشي اللي بغينا حنا، بغينا الاقتصاد. سمعت اختي؟ ياك. يا اختي بغينا الاقتصاد. ماما درت واحد شوية تاع الدجاج درتو، غادي نبدا ان شاء الله تنستف. درت la sauce béchamel، المهم هادشي راه غني عن التعريف. la sauce béchamel اي مراة مغربية ربات بيت راه تبارك الله ما شاء الله عليها. حنا البنيات المغربيات الحرات راه عاد كاع وحتى دابا اليوتيوب راه حد كلشي. انا تسمع شي حد ندخل حتى تخلي تعدي يدابز. والله العظيم تيديروا لك بحال كيدابزوا. ايوا الى هاد الدراري يلا يهديهم وصافي. هاد الدراري غادي نقرب هذا هكا، غنديرو الخضرة ديالي هكا فوق البيشاميل، عرفتي كتعطي واحد واعر، ومع الفرماج كذلك حمر، عرفتي تتعلق هاد الخضره. وحتى الوليدات اللي ما تياكلوش هكا الخضرة ديروا لهم هاد الطريقة هادي. شي بنتي والله الا حيت شافني درتها قالت الله ماما مزيان دير، حيت درتي ليا الخضرة هكا احسن حاجه، قالت لك باش ناكلوها. لا راه هي الخضرة ملي كتكون مسوطيه كتجي بنينه. تجي بنينه، وراه هادي اصلا تعمري بها البريوات، ديري بها الرغيف في الفران، ديري بها اي حاجة، تجي صراحة زوينة. ايوا بصحتكم حتى نتوما عشاكم والله يخطيكم. ايوا دابا ان شاء الله غادي نبقى غادية هكا نكمل، غادي نبدا تندير هكا في الطبقات. راه واقفة عندي قالت لك والو يلاه هي معايا هنايا، قلت لها صافي واخا بلاتي هي ندخلها للفران وغادي نمشي معاك. هانتوما ندير البطاطا، هما فرشه تاع البطاطا. واهلين واهلين واهلين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هيا شرفتينا. العجاجه جات. سلام، بخير، اش كتعاودوا؟ توحشتكم. ايوا تا ما ماشي هذا فراسك انا كنت غادا الدار ندير بحال هادشي. بصح. ماشي نفس كانت مطيشه وكفته. كتجي زوينة. حتى لها دابا زعما. ايوا صافي خصك ديريها. لا دابا ما ديري والو، ماشي دابا. هيا كلها مع اختك، كلها مع اختك. لا اختي ما دايراش، انا ما دايراش اختي بسببها. كاينه الكاميله باقي عامرة بالدجاج. دايرة انا بسبب مهمتي. دوك تشوف معاك. بعيد تطق بالمعلقه، ما ديريش بسببها، تطقيها بالمعلقه. يا الكبيده ديالي ذوقي الا ما نقول لك الله يعطيك الصحة. كولي ما كولي. يقطع عليك دوك اليديات. الله يخليك، واخا حلت الخضرة. اللهم بارك. خليتيها. بركة. ويلي شوفي دايرة الشقة. لا لا الويلي. اختي بارك اختي. باقي تبارك الله ديك البطيبه تبارك. تيقول لك شوفي راه باقي عندك البطاطا انت ما نسيتيها. فين هي؟ هاي هذيك la machine. كاين شوية. حتى هو ديريه. زوينة. حتى هو ديري هذاك داكشي. تيقول لك دير اش يقول لك دير في عشاك امي؟ بركة في عشاك. بركة في عشاك. هي قالت ليا. وهو دير البركة في جريتك كاملة. كاملة. تبان عليك. اختي قالت لي وحده غدا. شنو هي؟ حياتي. اختي ما مسالياش. خلصك. ماشي على الخلاص، حنا بيناتنا الخلاص، لكن ما مسالياش. نصاوبها انا. جبنيتي بختي. كيعجباتي يا بختي. ياك حرقتيني. شوفي شوفي. لا عطاتك بنين ولكن دابا انا غدا العصري هادشي. لا دابا انا les gratins les pâtes فهمتي، قد اللهم بارك الله يحفظها. ابا نقاد عليك ولكن ماشي غدا، غير غدا ما مسالي مسالي غدا نقاد. صبر عليك غدا. صافي. نمشي نقاد وحده ديالي اليوم ونمشي قالت لي تسالي. صافي صافي هادشي اللي كاين. ايوا ما شاء الله. ايوا المشاهدين توحشتوني ولا ما توحشتونيش؟ لا ما كنبان. ساليه شوية. غبرتي. صراحة كون عرفتك بلي يجي كون درتي live انا وياك. والله الا بغات دير live. علاه ما كنتيش جاي؟ بالك ما كنتيش يلاه درت معاك 9، جيت 9. لا. باش تعرفيني. تعرفيني 9. لا، 9. لا، بغات تكون 9. 9. لا، ولكن انا ما قلت لي انا 9 لا والو. هذا تقلب وتبخشش، راه تجي سير في البيت، راه تجي سير في البيت. بقششت القيد. شتي. دايرة في البواطه. ترى صبري راسك، راه فيك الفضول، ما فيهاش الفضول. يا اختي انا تنشط، انا يا اختي محترمه، انا امراة محترمه. دابا انا كاع ديك الثلاجة دايرة فيها شي حاجة ما بغيتش. انا ما نمشيش. مثلا يكون شي شراب فيها. اويلي. فاش قلتي الثلاجة دابا بداش فاش تفكرت نهار هذيك اللي دايرة لصاحبتها، مش عارفه، فريغو. يا ربي السلامه. بيتزا، هاي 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 عليها. انا من الصباح ما كلت والو. ايوا شوفي دابا هي هادشي branché. مشات. واش branché هذا؟ تاع شي client ما branché. ما branché ما كاين والو. ما تقطع عليه طرف داير بحال هكا. لا مالو. كاع عوج. كنا كاع وجه المعيار بدا. ها هي ولات عوج. ها حنا ولينا نتعايروا ها. يا عندك شت اللاصات ماشي من اللازه. هذيك نيت، ها. هذيك نيت راه كتملس مزيان. درتي كفته، درت لك كفته. باش تقولي على الخضره. ولا درت لك كفته ويلي. ما سمعتش على الخضره. والله توحشت البنه يا اختي، توحشت ناكل شي حاجة فيها البنه. ماما، عندنا فرماج حمر في الدار؟ لا. انت غادية عند حميد. كانت عنده واحد البانطوفات واعرين باش يوريهم المشاهدين. ما دلا. نمشيو دابا غنديرو فيديو عنده. شوفي les yeux، شتي؟ ما دير عنده، ما عرفت كاع. زوين هذا، زوين. وانتم شوفوا علاش جابني معاها انتم. ال original داير 1500 درهم. ياه. ولكن يا اختي حتى هذا جاني ما خايبش. زوين، مزيان. لا، مزيان. مزيان، نقيس الاخرى. ايوا قلت تخرج معايا ماشي هكا. زوينة وسخونه ياك. احنا اصلا هاد المرات ما عندنا كاع داك البرد تاع هادشي والو، حنا عندنا جو ربيع. ها انت، ها بين كاملك. لا، مزيانه. شحال؟ 110 درهم. 110. شوفي سوي معاه، وريهم رجلي. دابا نسولو. ما عرفت، دابا انا خصني نتشنك. ما زوينين الصراحه، كاع زوينين. قلت لي الرندو. هو كبير. ما ندير حتى هنا، تنصور حتى هنا. تتسلت ليا. بصح خاصك صغر منها شوية، راه كانت تسلت لي. ما فيها 41. دابا داخليها الدار. تاعو زوينين، ولكن دابا البرد ياك. ها انت قربنا نحيصوا عليك للناس باش الشباكيه ترى حيسها لي هاك، حيسها رجليه. ويانا صح، انا اللي جيت معاه. ترن ترن ترن، سلام. دابا هي تتبين رجلي باطو كاع. الرندو صافي، بتلبس معاه الكسوة مازال دابا راه السروال. ترجع داكشي اللي رجعناه. لا. دابا هو. انتم هاي بدات بالعصير، قالت لك باش تبدا تفطر. شوفي راه رجع. مع الصباح. لا ما ايه اللي كانت قديمه. ديما la cigogne. ايه ردوها، هي كانت ما رديتش ليها البال. شري كواره عنده، ولكن ما كاينش ديك التاج اللي تيعجبنا، اللي تنبغيو. ما كاينش التاج، كاينه غير هذيك. قالت لي هذاك ما عندهمش هما ديك التاج. داكشي علاش انا تنشري، داكشي علاش تنشري ال paquet الكواره كامله. ها. شحال كوارة؟ ايوا حنا جينا مع هاد البروسيط. بغيت نشري واحد الحك الماكلة نديه للمشاش. ديال المشاش، ديال القطوط، ديال الكلاب، حاشاكم المشاهدين. جوج. عندك انت المشاش وانا ما فراسيش. المشاش تاع باب الدار. ايوا راني تابعاك. بغيت نشري شاخو. واحد الباكيات ايزابيل. علاش بغيتي ايزابيل؟ ايوا ما عرفتش شي خطره بغيت ندير شي حاجه، بغيت نخبي هادشي. ايزابيل خذي هذيك راه يا هي. بغيتي انت ماشي طعم ولا ايزابيل؟ لا ايزابيل، ها هي ايزابيل. بحال نفس الثمن. بحال بحال. هادي ماشي ايزابيل حبيبه. ها ايزابيل هاي. عندهم. ها ايزابيل، ايزابيل حسن. انا كتعجبني ايزابيل. انا خديت البارح طعم، خديت البارح طعم كبيره. ايوا الاذواق تختلف. انت حتى قالت لك اصلا، قالت لك امي جابت لها المراة. بغيت نشري لها الزيت، تقول لك حنا. كاينه الزيت، شوف تسمعي. جيب الملح، جيب البزار، طيب شوية الوالده، هذا عسل ماشي من ماما. هادشي اللي بغيتي تاخدي الحوت. شوفي شوفي بالزروب. انت حتى هو اللي بغيتي، راه حيت كبيرة هذيك فيها شي كيلو. زعما ما نقي بعدا. ولا بينقيو عليك، ما يمكنش. انت شوية لاباس انت نوكات. يلا داروا هاد الكونجيلاتورات فاش فاش عاودوا حلو داروها الفريت، الفريت 900 ريال، ياك 900 هادي 2.5 كيلو. شحال؟ 52. كانتي ب 900 دوك الايامات، ماشي هاد الماركه، واحد الماركة اخرى بصح. والله الا ضراتني كرشي. انتي شنو القباق؟ ما خديتي والو داك المنظري الصباح، انت داك المنظري. نو نيتيلو تربنطن. صافي القضية اللي قال لك حميد، سيري بعدا دخلي تقطعي شي باش يشيطوا لك فلوس البانطوفه. انا عرفت. شنو هي؟ كاينه غير spécial. شرات ماما نيت من عند حامد. نشريه. نشري سيريلاك، انا مومو. ما قلتي لك تعرف فاش تاكلي ليا هو الحليب تاع البنات. بغيت ناخذ انا هادي، ولكن ما شفتش بغيت خلصها لي ما ها. شحال دايرة؟ 8 دراهم لا غير على مسكين. قلت لك ما خذ غير هادو، هادو زوينين الله هما اللي وليت ناخذ. فهم اختي لدادي. هادي ثلاثة. وصفة الدنجال اللي بغيت ندير هي خصني. ثلاثة؟ ويلي ثلاثة مالك اختي، بغيت تروح على الجيران. هنا في تيري. ما عرفتش واش انا قاعدة معاكم. نخبيوها، نشري شي وحده تاع نشري هذا. تاع الكرموس. ايوا شريت. فكرت ندير بحال الجيلاتين. ياك؟ ايوا ياسين مسكين. ايوا عرفتي غير دابا قلتي لي تاع الكرموس انا تفكريت تيحمق على الكوفي مسكين الكرموس، غير تيحمق على تاع الكرموس. يلا. وقعوا لنا شي حوايج في الحياة ما كنعرفوش، تنقولوا علاش وكيفاش، ولكن ما كنعرفوش ربي اش مخبي موراهم. ما كتعرفيش شنو فاش كاين. هادشي اللي كاين. كتحيد شي حاجة كتحيد منها، فهمتي؟ ربي اللي تيعرف وممكن نقول لك. ايوا ان شاء ربي الله. اللي كيعرف، والحمد لله على كل حاجه، والله يفتح على خير يا سيدي ربي، نتمنوا ليه الخير. راه كتجي في الدرويش. والله ما كذبتي. الكور ما توقعوا ليه المصائب، اللي درويش مسكين هو اللي كتجي فيه. عندك الحق، هادشي اللي كاين. عليهم الله يفكهم. امين يا ربي، امين يا ربي الحبيب. الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذيك تاع الليمون، تاع المشماش، تاع المشماش. عائشة ولا ديليسيون؟ كاع زينين تاع البركة، راه مزيانه كلشي بركه، ماشي مشكل. بحال بحال هاد les sauces ما بغيتيهمش هادشي. الحار باش ناخذ. ها هما. ناخذ هاد هالطه صغيرة. ناخذ كلشي تاجي، انا كلشي من واقع. انا تناخذ هذيك، هادي. 200.5 كيلو. اختي راه بتخسر، انا كنفضل هادي، واخا هي هادي اقتصاديه. moins chère، ولكن هادي تنحلهم انا وكيخسروا ليا. ايوا صافي، خذوا 3 10 دراهم الوحده، ولكن ما اقتصاديينش نهائيا. ما اختي ما اقتصاديين. عرفتي اش بغيت ديري ليها؟ بغيت تكملي منها، بغيت ديريها في الفريغو. لا اختي. كنديرها في الفريغو تبقى مزيانه. Maïs ما عندناش في الدار. ما يصير اهليه. ها هو. ياك انا ما كايناش شي واجد. شنو جايبين؟ حاجة وحده وفطر وحده. باقي زيتي الزيت. ما عندناش soya sauce. ايوا زيت حتى هي. خاصني نتقاشر، ناري ناري ناري، ولكن qualité ما زويناش. لا راه زوين. عادي من تاتا خضري، خذي راحتك يا حبيبه، كلشي الخير عطا الله. هادو بغيت نصبرهم بيقولوا لي قداش، فهمتي؟ ها هو بسماتي هذا نص كيلو هذا، ياك؟ نص كيلو ولا كيلو؟ كيلو 600 واش عندك شي مش شي 660. شوفي هاد السبيته ديال عامرة زغب. لا ما عندي حتى مش. الزغب هذا. ما نعرفش فين تي ياك، ها هو هذا. سيري ماشي هو. والله الا هو اللي تيطلع فيه، طلع فيه داك الشيء، غير رداتها ليا انا. هي راه مشات باش تخلص وانا باقي تنهز معاونه مع الوالده. ايوا المشاهدين الاعزاز، الله يخطيكم، الله يسهل عليكم. وكي تشوفوا معنا الكراتان جينا، كنت عطيني واحد الوقت، الله يسر عليك، واحد الدقيقة باش نجاوب. حياتك كاملة داك التليفون. نجاوب على واحد ولا ال message. غادي نخرج عليك في فيديو. ونعطيك 10 نعطيك دقائق. واش نعطيك فيه. هانيه. ايوا انا هضرت معاك. انا وريتهمش واحد السروال شريتو زوين. ايوا انتم كتشوفوا المشاهدين، خليناها لقينا تجمرات تحرقات. عاونا على ما تقابلها. ما عرفناش، انتم خلينا دابا الوالدة تقابلات، صح مامي ما قابلاتهاش. ايوا صافي، كتشوفوا معنا. يلا بينا نتعشاو. الله يسهل عليكم. شي الصغيرة. فيا النعاس فراس. فين هو الضو اللي شريتي؟ ترى خاصني تنجي.